Salam, معكم هبة، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. مرحبا بكم في لاشين ديالنا The A Family DZ. Et dans une nouvelle vidéo راني حنوريكم فيها لي بلو بو كادو اللي بعتوهم لي باج انستغرام. الهدف من هذه الفيديو انه نعرفوا بصفحات يستاهلوا حقيقة الدعم ويبيعوا حاجات فريمون شابين ويسحقوهم، مزوجات، مخطوبات، عازبات، نامبورت كل وحده. sans trop tarder نبداو لا فيديو ديريكتومون. اول حاجه نبداو بها حبيباتي هي هاد لو بلانر. جورغانيز مون فوايي من عند بلانرز اديكت. هاد لورغانيزاتور يعاونكم انكم تورغانيزيو لو فوايي تاعكم داركم نهار بنهار، سمانه بسمانه وشهر بشهر كامل واش لازم فيه. دونك تكتبوا لو موا من الفوق. ابري كاين جو دو اتوندر لي زوبجيكتيف سويفون، تكتبوا لي زوبجيكتيف لاكو حابين تلحقوا لهم. جو دو ادوبتي اون نوفيل بون هابيتود، تكتبوا l'habitude جديدة لاكو حابينها. et je dois économiser tant de mes dépenses soit une somme de، تكتبوا لا somme لاكم حابينها. et ne surtout pas oublier les dates suivantes، تكتبوا les dates لاكو حابين تتفكروهم هذاك le mois. après ça كاينه لا باج تاع بيان بلوز امبورطون كو لو ميناج، معناتها الحاجات اللي لازم نديروهم باش نتهلاو في روحنا. باغ اكزومبل بوار سوفيزامون، مونجي هيلثي، القران والاذكار، الصلوات، الاستغفار والتسبيح، حاجات تري تري انتريسونت اي تري تري امبورطونت اوسي. دونك تقدروا ديروا لا فيديو اتش دي وتاخذوا دي كابتور الا كنتو حابين تشوفوا واش كاين واش مكتوب ولا باش تقراو برك تعرفوا ابري واش كاين داخل البلانر. Ou l'autre côté, il y a les choses les lazim dirohom tous les jours. Par exemple, faire à manger, ranger ce qui traîne, faire les lits, balayer les sols, les choses les dirohom quotidiennement, كل يوم. وهذه c'est ma page préférée. هنا تقدروا تلقاو le menu de la semaine. Donc واش طيبوا durant toute la semaine وبعد نوريكم انا كيفاش راني حنورغانيزي روحي. Ce qui est bien aussi c'est que كاين même la liste des courses. واش تشرو تانيك durant toute la semaine باش ما تلفلكمش واش طيبوا، كيفاش طيبوا، باش طيبوا، واش تشرو الى اخره. انا شيت بلانر ماشي بلانر جور ان كاي هكذا مع عند اندكس، درت فيها كاع لي ريسيت من بعد نوريكم كيفاش راني حنرتب روحي سورتو لي بروميي جور. هذا انا شخصيا حيفيدني بزاف بزاف على بالي. وهنا تتعاود لا ميم شوز، معناتها خلاص لا بروميير سيمين ورانا داخلين في لا دوزيام سيمين. هامليك لي جور كامل واش لازم نديرو كل يوم. ودوك هذه سي لا دوزيام سيمين. وهنا مكتوب تانيك واش لازم نديرو اون فوا بار سيمين. باغ اكزومبل نبدلو لي دغا تاع لي شومبر، نديرو لي كورس تاع لا سيمين، نجوزو ان اسبيراتور اللي عنده في لي طابي ايتترا. وهنا تتعاود لا ميم شوز كل خطره. هذه سي لا تروازيام سيمين. هذه سي لا كاتريام سيمين. وهنا يجينا شهر جديد. هنا كاين واش لازم نديرو اون فوا بار موا. فوالا هنا واش لازم نديرو اون فوا بار موا. باغ اكزومبل نخملو الخزاين ولا تيغواغ تاعنا، نقيو لي سورفاس لي موان اكسيسيبل، باغ اكزومبل مور تيليفزيون تحت الخزاين، نقيو لا ماشين لافي، نبدلو لي ريدو. اسم الحاجات اللي ما عندناش هكذا بيريود سبيسيال باش نديروهم. دونك هذا يورغانيزيك ديرهم اون فوا، ديريهم بلوتو اون فوا بار موا. وهنا نعاودو نكتبو لو موا، نعاودو واش درنا في لو موا اللي فات. تحبوا تبدلوا، تحبوا فوالا كلش تكتبوه نتوما حتى نلحقوا واش لازم نديرو اون فوا بار سيزون. نعاودو توجور واش لازم نديرو كوتيديانمون حتى نلحقوا وين نلقاو لا باج تاع واش نديرو اون فوا بار سيزون. دوك نلحقوا لها وتشوفوها. دونك فيها نتريو لي زاموار ولي تيغواغ، حوايج دي سيتيرا، لي برودوي تاني تاعنا تاع الماكياج، لي ميديكامون تانيك، نبدلو لي طابي سولون لا سيزون، نفيريفيو لانستالاسيون ونيتوايو لي فلتر تاع شوفاج، كليماتيزور، نشوفو لا بلومبري، نغسلو التواقي، كاع لي شوز اللي نديروهم خطره في لا سيزون. دونك فوالا هذا واش كان داخل لو بلانر تاع جورغانيزمون فايي. حاجات بزاف يفيدونا في ديورنا، يسمحونا انه ننظموا نفسنا بلا ما نخلطوا الامور، بلا ما ننساو حاجات بزاف. يعطيك الصحه منى على هذا لو بون طرافاي اللي كديري فيه. ودوك نجوزو لو دوزيام بلانر تاع جورغانيزمون مارياج.
دونك كيما قلت لكم هذا سي لو دوزيام اورغانيزاتور اسمه جورغانيز مون مارياج. هذا يسمح لكم انه تنظموا عرسكم خطوه بخطوه، حقيقه خطوه بخطوه. دونك كتبت فيها مو بزاف شباب نقراه لكم. maniaque, exigeante et perdue, cher futur marié, convaincu que les étapes et les préparatifs du mariage ne représentent pas une tâche facile, Ambay Création vous propose cet organisateur afin de vous garantir une meilleure planification des différentes étapes, commençant par le jour de la toute première rencontre entre les deux familles, Chofa, passant par les fiançailles, le trousseau et arrivant jusqu'au jour J, espérant de ce fait qu'il sera votre meilleur guide pour le plus beau jour de votre vie. Mouna Boukersha. Merci beaucoup Mouna, والله كي ديري دي ميرفي. بون مالغري كو هاد البلانر لحقني مور ما كملت التروسو تاعي، مي والله شحال وانا حابه نشريه وما كتبش ربي. انتو كان غارديه باسكو بزاف نحبو. يعطيك الصحة حبيبتي. alors في la première page كامل نلقاو les dates importantes. donc la première rencontre, les fiançailles, l'acte de mariage, تصديرة و des dates تحبوا تكتبوهم نتوما تاني باش يبقاو لكم voilà. après في la page اللي موراها كاين les rendez-vous, des rendez-vous تحبوا تفكروهم تكتبوهم. après كاين les budgets, le budget تاع les fiançailles, تاع لو ديني، تاع كلش. كاين تاع تروسو، تاع لو جور دو مارياج، كلش كامل. après ça كاين conseil express، تعطيكم دي conseils زعما واش تلبسوا، كيفاش فو ماكيي، كلش. هذا تاع نهار الشوفه، هذا تاع لي فيانساي وتاع نهار العرس. تعطيكم دي conseils بزاف هايلين. ان توكا نهار ندير لكم لا ليست تاع تروسو كامل راني حنوتيليزي هاد البلانر هذا. هنا كاين بريباراتيف دو مون مارياج، تصديره واش لازم، هادو لي تونو كامل. تقول لكم اسكو تكريوهم ولا تشريوهم ولا تخيطوهم، تكتبوا كلش. هنا دي نوت راكو حابين تتفكروهم ولا تاخذوهم. هنا لا ليست تاع الماكياج والكوزميتيك، تكتب لكم كاع لو بلوز امبورطون و تخلي لكم وين تاخذوا دي نوت واحد اخرين باش تكتبوا واش خاصكم تاني. هنا كاين لي برودوي دو بوتي، شامبوان ايتترا. هنا كاين تونو دو سورتي، تعطيكم كاع واش لازم تشرو. هنا كاين تونو دو سورتي كاعنا. هنا لانجري تونو دانتيريور، لي سوفيتمون. هنا وين تكتبوا تانيك واش نسات هي باغ اكزومبل. هنا لا فيسل، ميم لا فيسل وما نساتهاش. هنا وين تاخذوا دي نوت. هنا لانج دو ميزون، لي تابي تاع سال دو بان، لي ريدو تاع سال دو بان ايتترا. هنا وين تاخذوا دي نوت تاني. هنا مون تروسو تشيك ليست. دونك كاين لانج دو ميزون. هنايا شامبر صالون معناتها الفراش اللي خصكم. هنا ايدي كادو بور لوي، تعطيكم دي ايدي واش تقدروا تدولو كوم كادو. هنا تكتبوا لي نوت. هنا ايدي دو كادو بور لا بيل فامي. هنا تعطيكم بزاف لي ايدي واش تقدروا تدو كوم كادو لا بيل فامي. انا هذا دوك نسحقوا فريمون تاع لا بيل مير، تاع لا بيل سور، كلش. ميم دوك تشوفوا دوطخ ديتاي اللي مدتهم. باغ اكزومبل ميم تاع سي لي سيليباتير زعما ولا ماريي ولا انسانت ولا كاين بزاف تمد لكم بزاف لي زيدي تاع لي كادو اللي انا بيرسونيلمون كنت حيره فيهم. هنا وين تاخذوا دي نوت كيما قلت لكم. هنا نو با اوبليي، واش ما لازمش ننساو لي سور، سيشوار، فير ريباسي، لي بيجو، لا ماليت تاع لي بيجو، بزاف حاجات. هنا كاين مي تدو ليست تاع الشوفه، فيانساي، ديني ومارياج. هنا كاين واش لا تسمع كاع لي ديتاي تاع نهار الشوفه، واش لازم وين تروحوا عند الحفافه، واش من الحفافه، وقتاش الوقت، واش لازم توجدوا كاطو، كلش تاع لي فيانساي، تاع لو ديني وكلش. هنا لي ليست تاع لي زانفيتي تاع الشوفه كامل، لي زانفيتي كامل وين تكتبوهم. هذا كيما نقولوا تشدوه وتكتبوا فيه كلش من اللي يبدا حتى يخلص عرسكم.
لانفيتي تاع شوفه تاع لي فيونساي تاع العشاء وتاع العرس. فوالا هذه هي. وهنا مدت لكم دو بون زادريس، مدت لكم دي زادريس تاع لي توني دانتيريور تاع تصديرات تاع مكياج من تاع حفافات، وين تقدروا تشرو لي كوات كلش. فرش تاعكم بلوتو ماشي غير لي كوات. فوالا هذه هي. وهنا كتبت لكم امور واحد اخر تانيك. Merci d'avoir choisi J'organise mon mariage pour préparer votre fête, que celle-ci puisse être féerique et votre union éternelle. Ya Amélie, c'est très joli. Merci beaucoup Mouna. Rabbi يحفظك. Vous faites vraiment des merveilles. ربي يحفظك. راكي تعاوني بزاف البنات وكي تعاونينا فريمون. يعطيك الصحة. كاين عندها même des planeurs تاع les femmes enceintes, les étudiantes. كاين بزاف. هاد le troisième cadeau تاني جاني من عند اف كرياسيون اوفيسيال. سي دي بانيي دو رونجمون بزاف شابين مخدومين بالكروشي، وتاني حبيبتي خدمتهم لي بلا كولور اللي نحبهم. يعطيك الصحه بزاف عجبوني دوك نوريهم لكم. يهبلوا ترونجيو فيهم سوا لي بروز تاعكم، تحطوا فوقهم لي بانسو، انت تحطهم سوا في سال دو بان سوا في لا كوافيز ديالكم في لا شامبر وين تحبوا. بزاف شابين و اونيك بارابور لهادوك لي بو لي مولفين نحطوهم حنايا. هاهم ليك ils sont juste magnifiques بزاف شابين. فوالا مخدومين بالطباع متقونين، لا كولور تاعهم تهبل، تخدم لكم نيمبورط كال كولور حبيتوها. خدمت مام الله يبارك دي كوفرلي هكاك كبار. بون سي جو مو ترومب با نورمالمون هي اللي خدمت واحد لي كوفرلي كبير. بون نورمالمون هي ليسونسيال تخدم كلش هي تاني باسكو كاين زوج في الانستغرام ديالي تخدم كلش. تخدم دي بانيي كبار تاع لي شامبر، تخدم دي تابي كلش. يعطيك الصحه ما شيري بزاف عجبوني. انا شخصيا جو سي با اسكو اني حنحطهم في لا سال دو بون ولا نحطهم في لا شامبر ديالي، نخمم وحده في لا سال دو بون وحده في لا شامبر باسكو بزاف شابين. اي فوالا هادو كانوا هاد لي دو. وزاد بعثت لي ثاني هاد المينوشين دوك تشوفوهم شحال شابين. هادو كيما هما صغيرين يهبلوا حتى غاضوني نرفدهم. تشوفوا شحال شابين هاهم ليك. هادو تحبوا تبدوهم في العراس ولا جو سي با في سابعة تاع طفله باغ اكزومبل. فيهم 4 كولور يهبلوا البلون، الغوز كلار، هاد الغوز فونسي، وكاين واحد اخر تاني فوالا هوليك شويه مايل صومون كلار. فوالا هما 4. جو سي با انا واش ندير بهم بصح عجبوني. نيمبورط كل حاجه صغيره تعجبني. عامليك يعطيك الصحه ماشي غير ربي يحفظك ان شاء الله. باش ديالها اسمها اف كرياسيون اوفيسيال، نخليها لكم لتحت في لابار دانفو اللي حاب يشوف واش تخدم. كادو واحد اخر بزاف شباب جاني من عند ان برودري. هذه تخدم بالبرودي، تخدم في تنيبر دي شغل دي كادر ولا جو سي با سي دي كادو بزاف شابين. ان توكا تكتب لكم واش حبيتو فوقهم بلا فاصون اللي حبيتوها، زعما اون امي تمدل صاحبتها ولا طفله تمدل ماماها. خدمت بزاف دي موديل منهم، تقدروا تدخلوا لاباج تاعها وتشوفوا واش عندها كم موديل. انا كتبت لي فيه ذا اي فاميلي. بارك الله فيك حبيبتي بزاف شباب وخدمتك بزاف متقونه. يعطيك الصحه. كما قلت لكم فكما الاخرين نحط لكم لاباج تاعها لتحت في لاباج انستغرام ديالها في لابار دانفو وشوفوا واش عندها. دوكا ندوزو الديكور دو تليفون ديكاج بزاف شابين جاوني من عند ام ان ا ستور دي زد. هذا لو بروميير كومونديتو لراجلي مابغي بزاف شباب وكنت كومونديت تانيك واحد اخر تاع ايفون. هذاك مديته له ونسيت باش نصوره. هما 4 وانتو. هذا الاولاني
لو دوزيام سيتي تاع جي 7 قبل ما يتكسر لي، باسكو ما كان عندي سامسونج جالاكسي جي 7 مع الاول، ما ابخي كي تكسر لي صحتها ماما. هeureusement عندها كيما انا دوكا شي تليفون واحد اخر معناتها ما يجيش فيه. وكاين هذا تاني، هذا يلي مانيفيك بزاف عجبني، ودايوغ راني نخمم نجيب لو ميم باش نديرو في التليفون ديالي هذا، باسكو شريت ان كاش ما يتقشر لي كامل. هادو باغ كونطخ ما يتقشروش، شغل لا كولور ديالو هذه هي ماشي مصبوغ، انا اللي شريتو غاز بصح شغل صبيغه ابخي تقشرت لي كامل اكزاكتومون كيما تشوفوه في لا فوتو كيما يلحقكم، سي لو ميم. ودوك نجوزو لهاد لو بيتي بيجو اللي بزاف عجبني واللي جاني من عند لا باج all about dreams creations اني نحط لكم لا باج ديالهم لتحت. هذا سي ان دريم كاتشر. دونك بعثت لي مامو قالت لي très ravie que tu reçois ton petit bijou après tant d'attente, on est désolé du retard, j'espère qu'il va te plaire, c'est un plaisir de t'avoir connu, ربي يخليك. gros bisous à toi حبيبتي تاني, tout le plaisir est à moi. انا تاني فرحت بزاف كي عرفتك. صرنا un petit problème برك في la livraison, ça arrive à tout le monde normal. هي انا من الجيري وهي من قسنطينه، دونك انا على بالنا لا ليفريزون كومون سا سباس في بلادنا. هاوليك بزاف شباب ان فيت كي كان الاخر هذاك الريش بيض ما قدرتش نبينه لكم بيان. هذا كي يتعلق في الحيط باش يبان بيان. بزاف شباب سي ان ستيل هايل، ان تروك ديكوراتيف بزاف شباب. دايوغ راهو تري على مود في الخارج. ولا سيت نبينه لكم لو ماكسيموم. انا اللي جي شوازي هاد لا كولور دونك دوري بالبلون. عندها كاع لي كولور، عندها ميم تخدم دي بورت كلي صغيورين هكذايا بشغل دي دريم كاتشرز صغيورين. فوالا هاوليك كيما لي زوطخ تاني قلت لكم نحط لكم لا باج ديالها لتحت وشوفوا خدمتها ما تندموش كامل. ودوك نجوزو لو كادو تاع حبيبتي فلورانيا كرياسيون. كنت اشاك فوا نقرا لاباج ديالك فلوريانا كرياسيون، ما بيش علاش، ما هي فلورانيا كرياسيون. دونك بعثت لي ان بينوار اون ساتان، هي تخدمهم بيرسوناليزي، تكتب لكم واش حبيتو. انا قلت لها كتبي لي جوست برانسيس باسكو تكتب برانسيس فاديه، جور تكتب بزاف حاجات. اي جي فولو بروفيتي من هاد ليماج باش نحيي كامل مرضى سرطان الثدي بما اننا في شهر اكتوبر، ونقول لهم كوراج، ومهما صاروا تغيرات في الجسم ديالكم على اثر الدواء ولا حاجه واحده اخرى راح تبقاو دائما شابين وراح تبقاو توجور دي برانسيس وحاجه ما تبدل فيكم. فوالا لا باج تاعها كيما الاخرين تلقاوها لتحت. وكانت بعثت لي تاني كان كوسان مخده بزاف شابه. اي فوالا هاوليك الانستغرام تاعها فلورانيا كرياسيون والفيسبوك تاني نحط لكم اللين ديالهم لتحت. قلت لكم بعثت لي مخده بزاف شابه وبلي كولور اللي نحبهم، دوك نوريها لكم من الداخل. فوالا خدمتها بزاف شابه متقونه بخوبر. يعطيك الصحه ما شيري، بزاف عجبوني. وتكتب لكم كيما قلت لكم واش حبيتوا، نيمبورط كل حاجه تحبوها تكتبها لكم. اش عجبني لو بلوس سي كو خدمتها بخوبر بزاف. فوالا وهذا سي ان كادو من عند KR كوان دو موند. جابت لي ان بلاطو ميغوار فيه كاع واش نسحقو باغ اكزومبل في لي فيونساي ولا في نهار العرس كي يقطعوا لا بياس مونتيتو. خدمتهم لي بزاف شابين، لا كولور اللي نحبها، لي ستيل اللي نحبو، حتى الكيسان من تحت غاز. هادو سي الكيسان زوج مليك. دا باش يبانو لكم خير. خدم لكم الموديل اللي حبيتوه نتوما، لا كولور اللي حبيتوها. هذا اللي نقطعوه به ونرفدو به الكاتو. فوالا هذه الفرشيطه، حتى الفرشيطه وشابه
هيك. تاني خدمت لي بتيت بوجي صغيرة غوز. بون هادي لاسيت. وهذه سي لا بيتيت بوجي غوز خدمت لي زوج شمعات صغيورين غاز. وهذا سي لو بلاطو، ما قدرتش نوريكم كامل باسكو فيه مرايا، شغل كان يبين لي التليفون، كان يبين لي كلش. وريت لكم كيفاش خدماتو في لي كوتي، شغل ميغوار، فيها ميغوار في الوسط ومخدوم دون فاصون بزاف شابه في لي كوتي، يولي ان بلاطو. واخيرا نروحوا لو كادو تاع لا غين دو لانجري اللي بعثت لي ان شورت يجي تاي اوت بواحد القماش بزاف شباب وحنين، ودارت لي معاه لو بوندو تاعو هذا اللي يجي شغل نو. تلبسيه تحسي روحك بزاف كيوت، بزاف شابه. هاوليك. ولا شخص تاني كدك نوريه لكم بيان. فوالا يتربط تاني كان نو كي يطلع بيان، وتربط نو يجي بزاف شباب. بعثت لي تاني كيما لوطخ بنوار بلون مكتوب فيه من اللور برايد عروسه. هذا لازم كنت حابه واحد هكذا باش نلبسو عند الحفافه، مي دونك جا عرسي وما كانش عندي نلبسو ميم سي في ديسمبر في البرد، مي نلبسو نعرف نتقي بس باسكو بزاف عجبني. ميرسي بوكو حبيبتي، ربي يحفظك. تلقاو لاباج تاعها لتحت ودخلوا تشوفوا عندها خدمتها، تخدم لي تابليي، تخدم بزاف حاجات. هكذا نكونوا لحقنا لافان تاع لا فيديو، ان شاء الله تكون عجبتكم وتكونوا استفدتوا منها. الهدف منها كما قلت لكم اني نعرف بصفحات تاع بنات الله يبارك تشوفوهم صغار ويخدموا حاجات بزاف شابين، دونك نشجعهم avec un très grand plaisir انا. وبيان سور كما قلت لكم يخدموا حاجات راح يفيدوكم نتوما الا كنتوا عرايس ولا كيف عازبات عرايس مزوجات، دونك راح يفيدوكم فوالا. pour une nouvelle vidéo ان شاء الله. باي.